أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. نعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها وشر ما زرع في الأرض وشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن توارك الليل والنهار إلا تارك يترك بخير يا رحمن. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد كله لله. نعوذ بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذن من شر ما خلق وذر ومن شر الشيطان وشركه. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد كله لله. نعوذ بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذن من شر ما خلق وذر ومن شر الشيطان وشركه. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد كله لله. نعوذ بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذن من شر ما خلق وزرع ومن شر الشيطان والشرك. نعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وزرع. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا ترجعون فتعالى الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام الله والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه وسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله بيد الرحمن أيام تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات الزجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دهورا ولهم عذاب واسب إلا من كتب الكتبة فعتبه شهاب ثاقب فاستفتهم أم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان ويومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ والمصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وصله التوبة
توبة عبد ظالم لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجو السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيد كرمك. أحمدك بجميع محامدك ما علمت منها وما لم أعلم وعلى جميع نعمك ما علمت منها وما لم أعلم وعلى كل حال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا الله القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله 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 سبحان الله. الحمد لله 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 الحمد لله. الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير. لا إله إلا الله الملك الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الكريم الستار. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله الخالق الليل والنهار. لا إله إلا الله المعبود بكل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله إيمانا بالله. لا إله إلا الله أمانا من الله. لا إله إلا الله أمانة من عند الله. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. لا إله إلا الله حقا حقا. لا إله إلا الله إيمانا وصدقا. لا إله إلا الله تعبدا ورقا. لا إله إلا الله تلطفا ورفقا. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى ويموت كل شيء. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله أرحم الراحمين. لا إله إلا الله حبيب التوابين. لا إله إلا الله راحم المساكين. لا إله إلا الله هادي المذلين. لا إله إلا الله دليل الحائرين. لا إله إلا الله دليل المطهرين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله أمان الخائفين. لا إله إلا الله غياث المستغيثين. لا إله إلا الله خير الناصرين. لا إله إلا الله خير الحافظين. لا إله إلا الله خير الوارثين. لا إله إلا الله خير الحاكمين. لا إله إلا الله خير الرازقين. لا إله إلا الله خير الفاتحين. لا إله إلا الله خير الغافرين. لا إله إلا الله خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده. لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضا نفسه ومداد كلماته. لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمة
أزلية الأبدية ليس له زد ولا ند ولا شب ولا شريك لا إله إلا هو وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيد الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع العليم وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم لا مانع لما آتيت ولا موتي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد سبحان ربي العلي على الوهاب سبحان ربي العلى سبحان ربي العلي على الوهاب سبحان ربي العلي على الكريم الوهاب يا وهاب سبحانك ما عبدناك حق عبادتك سبحانك ما عرفناك حق معرفتك سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك سبحانك ما شكرناك حق شكرك سبحان الله العزلي الأزل سبحان الله العبدي الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله رافع السماوات بغير أمد سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والهيبة والجلال والجمال والكمال والبقاء والثناء والزياء والآلاء والنعماء والكبرياء والجبروت سبحان ملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبحان قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت الملك الحق الذي لا إله إلا هو لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا محيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا مؤز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا موسي يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منعم يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا رب يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مؤتي يا مانع يا زار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا صادق يا ستار يا من تقدست عن الأشباه ذاته وتنزهت عن مشابهة الأمثال صفاته يا من دلت على وحدانيته آياته وشهدت بربوبيته مصنوعاته واحد لا من قلة وموجود لا من إلة يا من هو بالبر معروف وبالإحسان موصوف معروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية أول قديم بلا انتهاء وآخر كريم بلا انتهاء وغفر الذنوب المذنبين كرما وحلما يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم يا دائما بلا فناء ويا قديما بلا زوال ويا مدبرا بلا وزير
سهل علينا وعلى والدينا كل أسير لا أوصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك وعظم شانك ولا إله غيرك يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته ألا إلى الله تسير الأمور كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون وسيكفيكم الله وهو السميع العليم حسبنا الله وكفى سميع الله لمن دعا وليس وراء الله المنتهى من اتعصم بالله فقد نجا سبحان من لم يزل ربا رحيما ولا يزال كريما لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله الحي القيوم لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله المنان العليم لا إله إلا الله القدوس القديم لا إله إلا الله الواسع الحكيم لا إله إلا الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله السميع العليم سبحان الله وتبارك الله رب السماوات والعرش العظيم والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحمدا صمدا فردا وترا حيا قيوما دائما أبدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر حسبنا الله لديننا حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله لما أحمنا حسبنا الله لمن بغى علينا حسبنا الله لمن حسدنا حسبنا الله لمن كادنا بسوء حسبنا الله عند الموت حسبنا الله عند القبر حسبنا الله عند الحساب حسبنا الله عند المسائل حسبنا الله عند الحشر والنشر حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الجنة والنار حسبنا الله عند اللقاء حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا هو سبحان الله ما أعظم الله لا إله إلا هو سبحان الله ما أعلم الله لا إله إلا هو سبحان الله ما أكرم الله لا إله إلا هو وحده لا شريك له محمد رسول الله حقا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون رزينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالصلاة فريضة وبالمؤمنين إخوانا وبالصديق وبالفاروق وبذو النورين وبالمرتضى أئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين مرحبا بالصباح الجديد وباليوم السيد وبالملكين الكاتبين الشاهدين العادلين حياكم الله تعالى في يومنا هذا أكتب في أول صحيفتنا بسم الله الرحمن الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون على هذه الشهادة نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض ورب السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه البعث والنشور وأصبح الملك لله والعزة والعظمة والكبرياء والجبروت والسلطان والبرهان لله والآلاء والنعماء لله والليل والنهار لله وما سكن فيهما لله الواحد القهار أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم
وعلى ملة أبينا إبراهيم عليه السلام حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسوله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا سفي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله، الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله، الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله، الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله، الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسوله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مالك الركاب ويا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب حي لنا سببا لا نستطيع له طلبا. اللهم اجعلنا مشغولين بأمرك آمنين بعدلك آيسين من خلقك آنسين بك مستوحشين عن غيرك راجئين بقضائك صابرين على بلائك صابرين على بلائك كانئين لعطائك شاكرين لنعمائك متلذذين بذكرك فرحين بكتابك فرحين بكتابك مناجين بك في آناء الليل وأطراف النهار مبغضين لدنيا ومحبين للآخرة مشتاقين إلى لقائك متوجهين إلى جنابك مستعدين للموت. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل التوفيق رفيقنا اللهم اجعل التوفيق رفيقنا وصراط المستقيم طريقنا. اللهم أوصلنا إلى مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وادفع عنا شر الظالمين وشاركنا في دعاء المؤمنين ونبنا عن نومة الغافلين وارزقنا شفاعة السيد المرسلين وأدخلنا الجنة بالسلام آمين وأشرنا مع المتقين وخلصنا من النار يا مجير وكنا ربنا شر ما قضيت لنا وكنا عذاب النار. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كرم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعزم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن سيئات أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حبيب التوابين تب علينا
علينا، ويا أمان الخائفين آمنا، ويا دليل المطهرين دلنا، ويا غياث المستغيثين أغثنا، ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا، ويا راحم العاسين ارحمنا، ويا راحم العاسين ارحمنا، ويا هادي المذلين اهدنا، ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم احفظ قلوبنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم نور قبورنا، اللهم بيض وجوهنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم حسن مرادنا، اللهم تمم تقصيرنا، اللهم نجنا مما نخاف يا كفي الألطاف ويا واسع المغفرة. اللهم احفظنا من الإلة في الغربة، ومن الذلة عند الشيبة، ومن الفصيحة يوم القيامة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا ولأستاذنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولأشائرنا ولقبائلنا ولمن له حق علينا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وكنا ربنا شر ما قضيت لنا، وكنا عذاب النار، وكنا عذاب القبر، وكنا عذاب يوم القيامة، وشرنا مع المتقين والأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس، لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار، لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم، لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم، لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم، لا إله إلا الله سبحان الكبير الوفي، لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير، لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود، لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود، لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ، لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم، لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت، لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم، لا إله إلا الله سبحان الخالق البريء، لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم، لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد، لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن، لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم، لا إله إلا الله سبحان الأول القديم، لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر، لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن، لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال، لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم، لا إله إلا الله سبحان رب الأعلى، لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان، لا إله إلا الله سبحان السميع البصير، لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار، لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم، لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان، لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر، لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور، لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم، لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت، لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة، لا إله إلا الله سبحان العليم العلام، لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي، لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي، لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد، لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات، لا إله إلا الله سبحان الخالق المخلوقات، لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار، لا إله إلا الله سبحان الخالق الرازق، لا إله إلا الله سبحان الفتح العليم، لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني، لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة، لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت، لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم، لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب، لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد، لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم، لا إله إلا الله سبحان القادر الستار، لا إله إلا الله سبحان السميع العليم، لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم، لا إله إلا الله سبحان العلام السلام، لا إله إلا الله سبحان الملك النسير، لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن، لا إله إلا الله سبحان قريب الحسنات، لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات، لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار، لا إله إلا الله سبحان الخالق النور، لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز، لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور، لا إله إلا الله سبحان الغني القديم، لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين، لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص، لا إله إلا الله سبحان صادق الوعد، لا إله إلا الله سبحان الحق المبين، لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين، لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز، لا إله إلا الله سبحان الأعلى سبحان علام الغيوب، لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت، لا إله إلا الله سبحان ستار الغيوب، لا إله إلا الله سبحان الغفران المستعان، لا إله إلا الله سبحان رب العالمين، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الستار، لا إله إلا الله سبحان الرحيم الغفار، لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب، لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر، لا إله إلا الله سبحان ذي الغفران العليم، لا إله إلا الله سبحان المالك الملك،
لا إله إلا هو سبحان الباري المصور، لا إله إلا هو سبحان الذي الجبل، لا إله إلا هو سبحان الجبل المتكبر، لا إله إلا هو سبحان الله عما يصفون، لا إله إلا هو سبحان القدوس السبحان، لا إله إلا هو سبحان رب الملائكة والروح، لا إله إلا هو سبحان ذي العلاء والنعماء، لا إله إلا هو سبحان الملك المقصود، لا إله إلا هو سبحان الحنان المنان، لا إله إلا هو آدم الصفي الله، لا إله إلا هو نوح النجي الله، لا إله إلا هو إبراهيم خليل الله، لا إله إلا هو إسماعيل ذبيح الله، لا إله إلا الله موسى كليم الله، لا إله إلا الله داود خليفة الله، لا إله إلا الله عيسى روح الله، لا إله إلا محمد رسول الله صلى الله عليه صلى الله على خير خلقه ونور عرشه أفضل الأنبياء والمرسلين حبيبنا وسيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي، فنيم رب ربي ونيم الحسب حسبي، تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك الإسمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام، سادرة للقلوب أم مطالة الغيوب، فقد ابتلى المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وزلزلوا زلزالا شديدا وزلزلوا زلزالا شديدا، وهي كل المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا، فثبتنا منصرنا فثبتنا منصرنا فثبتنا منصرنا فثبتنا منصرنا، وسكر لنا هذا البحر كما سكرت البحر لموسى عليه السلام، وسكرت النار لإبراهيم عليه السلام، وسكرت الجبال والحديد لداود عليه السلام، وسكت وسكت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام، وسكر لنا كل بحر ولك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسكر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء، كيف يا عين صاد كيف يا عين صاد كيف يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، واغفر لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واحفظنا فإنك خير الحافظين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا من لدنك ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشر علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها عمل الكرامة ومع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن صاحبنا في سفرنا وخليفة في أهلنا، واتمس على وجوهنا واتمس على وجوهنا واتمس على وجوه واتمس على وجوه واتمس على وجوه أعدائنا، وامسكهم على مكانتهم فلا يستطيعون المجيء ولا المجيء إلينا، ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون، ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مزين ولا يرجون. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فإلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهد الوجوه شاهد الوجوه شاهد الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. طاسين ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حاميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله الذي العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا هدادنا ياسين سقفنا كيف يا عين صاد كفاياتنا حميم عين سين كاف حماياتنا فسيكفيكم الله سميع العليم. ستر العرش مزبول علينا وعين الله نازل إلينا بحول الله لا يقدر علينا. ستر العرش مزبول علينا وعين الله نازل إلينا وبحول الله لا يقدر علينا. ستر العرش مزبول علينا وعين الله نازل إلينا بحول الله لا يقدر علينا. ستر العرش مزبول علينا وعين الله نازل إلينا وبحول الله لا يقدر علينا.
ستر الله شمال علينا وعين الله ناظرة وعين الله ناظرة إلينا وبحول الله لا يقدر علينا ستر الله شمال علينا وعين الله ناظرة إلينا وبحول الله لا يقدر علينا ستر الله شمال علينا وعين الله ناظرة إلينا وبحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا ورحمن الرحيم فالله خير حافظا ورحمن الرحيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا حسبي الله لا إله إلا توكلت ورب الله العظيم حسبي الله لا إله إلا توكلت ورب الله العظيم حسبي الله لا إله إلا توكلت ورب الله العظيم حسبي الله لا إله إلا توكلت ورب الله العظيم حسبي الله لا إله إلا توكلت ورب الله العظيم حسبي الله لا إله إلا توكلت ورب الله العظيم حسبي الله لا إله إلا توكلت ورب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وصلى الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب